الصلاة والسلام على سيد الخلق أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله نديرو وصفة لعلاج الكحبة. تستعملوها الكبار والصغار بجوج المكونات موجودة في أي بيت. غادي نحتاجو الكمون بلدي، ضروري يكون كمون بلدي. تناخدو تنقيه وتنطحنوه بيدينا. وغادي نحتاجو زيت زيتون، يكون زيت زيتون حر. من بعد ما طحنا الكمون غناخدو معلقة كبيرة ديال الكمون مطحون، غادي نزيدو عليها جوج معالق ديال زيت الزيتون وغادي نخلط. من بعد ما خلطناها ولات على هذا القوام، غادي ناخدو جوج معالق حتى ل3 قبل النوم. بالنسبة للناس كبار ناخدو جوج معالق حتى ل3 قبل النوم، اما بالنسبة للصغار تناخدو معلقة قبل النوم. وخاصنا نتبعو هاد الوصفة 3 ايام. الوصفة رائعة ومجربة والله يجيب الشفاء للجميع.